بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ومرحبا بكم في قناتكم وقناتي شي موا دي زاد. اليوم جبت لكم ان كلاسيك فرنسي، هي حلوى كلاسيكية من المطبخ الفرنسي، من الحلويات القديمة بزاف، وهي ايضا متواجدة بزاف عندنا في بلادنا ويبغوها، اللي هما لي زيكلير. لي زيكلير بهذا الشكل كيجو شكل طولي نعيطولهم لي زيكلير، وكيجو شكل دائري نسموهم لي شو. هي العجينة وحدة، طريقة الطياب تاعهم وحدة والحشوة وحدة، لكن التسمية تتغير حسب تغير الشكل. هذو لي زيكلير سي دو لا باتيسري، وان شاء الله نسيو نديروهم اليوم وان شاء الله يعجبوكم. و برومييرمون نبداو باللابات اللي هي لابات اشو. واش نحتاجو في هذه العجينه؟ عندنا كاس هنا ديت شوب صغير تاع قهوه تاع فرينه، عندي نصف شوب مارغارين، نصف شوب ايضا ماء، ونزيد نكملو بالحليب، معناتها عندي نصف حليب ونصف ماء. عندي قرصه تاع الملح وعندي مغرف كبيره تاع السكر، وبيان سور نحتاج لهذه الكميه 3 حبات تاع بيض. في كاسرول، هذه لاباط تطيب على مرحلتين، المرحله الاولى طيب فوق النار والمرحله الثانيه طيب في الفوق. بون في كاسرول حطيت الماء والحليب، زدت عليهم السكر، زدت عليهم عفوا قرصه تاع الملح، ومن بعد ضفت المارغرين اللي هي نصف الكوب. عطيتها لكم هنا لي ميزور بالكوب باش تقدروا اللي ما عندهاش ميزان تقدر دير الوصفه عادي. نستناو حتى يغلي كما راكم تشوفوا، حتى غلا. نضيف في هذه المرحله الكاس تاع الفرينات اللي عندي، ونبقى نحرك ماشي فوق النار مي برا على النار. فوالا، وخرتو على النار وبديت نحرك حتى تشرب ديك الفرينات، تشرب كامل السوائل اللي ديجا راهم في الكسرونه، ونبقى نحرك بين سباتول بهذه الطريقه حتى نحس بلي الفرينه شربت كامل. في هذاك الوقت رجعها فوق النار ونبدا نخدم فيها بهذه الطريقه باش كامل السوائل تتبخر وتولي لي عجينه ناشفه. كي تشوفوا العجينه تاعكم بدات تتنحى الحواف تاع لا كاسرول، هنا نعرف بلي العجينه تاعي راهي واجده. بون رانا نفوت المرحله الثانيه. راكو تشوفوا كي تنحى على الكسرونه لا كاسرول الحواف تاعها يجو نقايه ناشفين، هنا نعرف بلي لاباط تاعي سي بون راهي وجدت. نبخرها على النار ونبقى نبرد فيها حتى باش نضيف البيض. ما نقدرش نضيف البيض في هذه المرحله، من نستنى حتى تبرد. ندي وقتي باش تبرد لاباط. بون هنا باش تزيد تبرد اكثر بدلت لها الاناء، درتها في اناء واحد اخر شويه كبير، ونبقى نحرك فيها حتى تبرد قبل ما نضيف البيض، باسكو لو كان تضيفوا البيض في هذه المرحله قادر يطيب لكم وتخسر لكم لاباط. عفوا. نبدا بالبيضه الاولى نكسرها ونبدا نخلط. هنا استعملت ان باتور، تقدري تستعملي فوي البيتخا يديك عادي، اي وسيله مليحه. بون تخلطوا مليح الحبه تاع البيض حتى تدخل تري بيان في لاباط باش نزيد الحبه الثانيه. فوالا، نخلط مليح ومن بعد نزيد الحبه الثانيه ثاني كيف نكسرها في اناء، ومن بعد نزيدها للعجينه تاعي ونبدا نخلط بالباتور. انا هنا استعملت لو باتور، ومن بعد الحبه الثالثه حنوريكم بيدي كيفاش تخدموها. بون هنايا غير بالعقل حتى نحس باللي البيضه اندمجت داخل العجينه تاعي. فوالا، هنا نحيت لو باتور وانا حندير البيضه الثالثه قدامكم باش تشوفوا كيفاش نخلطها. معناتها تقدروا 3 حبات كامل تخلطوهم بنفس الطريقه اللي حنديرها دروك. هذه هي الحبه الثالثه، نحطها ونبدا نخلط افيك اون سباتول ولا ان فوي، غير بالعقل تساح فيها. من الاول شويه تجيك صعيبه، من بعد صايي تدخل في لاباط تولي عجينه، عجينه تلصق لك في يدك، توشيها تلصق لك في داك، وما تكونش ناشفه ما تكونش جاريه بزاف. بيان سور هذا المقاس اللي عطيتوكم دانا 3 حبات بيض. نتوما الا كبرتوا المقاس قادر تروحوا حتى ل4 حبات حتى ل5 حبات تاع بيض.
وإلا قللتو من المقاس اللي درناه قادر تزيدو ديرو 2 حبات بيض ولا 2 ونص. المهم في الاخير تتحصلي العجينه كيما رانا كي تشوفي فيها هنايا، ماهيش جاريه. فوالا عجينه شويه طريه بزاف. فوالا هنا راني درت اون بوشادوي، وعندي لادوي لادوي اللي يكون عندها سنان كيما راكم تشوفوا فيها. درتها في طاس ولا في اناء باش يساعدك باش تكون خدمتك نقيه منظمه. فوالا ونفرغ العجينه تاعي داخل لابوش باش نقدر نديرها في نشكلها على شكل لي زيكلير. بيان سور اني موجده لو بلاطو اللي يروح للفور، اني دايرت له لو بابي كويسون، وراني شاعله الفور على 180 درجه. لي زيكلير ساهلين، لاباط تاعهم سهله، صنع مش ساهل، مي الصعوبه اللي كاينه في لي زيكلير هي في طريقه الطهو تاعهم. دونك نحكو عليها. بون درنا لاباط داخل لابوشادوي، ووجدت السنيوه تاعي درت فيها لو بابي كويسون، ونبدا نشكل في الاصابع تاع لي زيكلير. فوالا كيما راكم تشوفوا. فوالا بهذه الطريقه. نتوما تبغوا ديروا يكون الحجم واحد، تقدروا تصنعوا ان بوت بابي ان غاباري، معناتها ان بوت بابي تحطوه وتقيسوا عليه باش يجيكم نفس الحجم. ولا ديروا عينكم ميسانكم كيما درت انايا سي بون. فوالا حتى نكمل كامل العجينه اللي عندي. بون كيما قلت لكم الفوغ راني شعلته على 180 درجه. مده الطهو تاعها لازم تكون بين 25 حتى 30 دقيقه. مي المشكله في لي زيكلير انك جامي تحلي عليها الفوغ، ديريها طيب وتحليش عليها الفوغ. الا حليتي الفوغ معناتها صايي لي غاتو تاعكم راحوا. ما تحليوش عليها الفوغ حتى تكمل الطيب كامل، تستناي 5 دقائق 10 دقائق باش تحلي. فوالا هنايا جبت شويه تاع ماء بصباعي نسيين اجوستي شويه هذوك لي بول يطلعوا. فوالا باش يجوني لي زيكلير شابين متحوفين، وندخلها للفوغ كيما قلت لكم 25 دقيقه حتى 30 دقيقه على 180 درجه. ومن بعد كي نحس بيهم طابو نقصلها ونخليها في الفوغ. هناني درت لي شو الاولين كانوا يسموهم لي زيكلير، وهذو اللي يجوا شكل دائري نسموهم لي شو. هي نفس العجينه ونفس الطريقه، الحاره التسميه فقط تختلف. هذو لي شو والاخرين نسموهم لي زيكلير. كما قلنا دخلوهم في الفوغ 25 دقيقه 30 دقيقه يطيبوا. نحلوا عليهم ابان الفوغ كما راكم تشوفوا. دونك راح نوريلكم. نحلوا عليه نطفوا الفوغ ونحلوا عليهم 5 مينوت 10 مينوت باش نخرجوهم. من جهه اخرى حين نوجدوا مثلا لا كريم باتيسيير. واش نحتاجو في لا كريم باتيسيير؟ عندنا 2 حبات بيض، 2 صفار بيض، عندنا 3 مغارف مايزينا، 2 مغارف سكر، ومغرف صغيره تاع لافاني في كسرونه توجو. وبيان سور نصيت الحليب اللي ديرتها تسخن فوق النار. هنا فان سيباري نفرقوا الصفر بالابيض تاع البيض، نحطوا الصفر في ان كاسرول. 2 صفار تاع بيض. نعاود لكم المقادير. عندنا 2 صفار تاع بيض، 3 مغارف مايزينا ولا 2 معمرين، 2 بيان بومبي ولا 3 مغارف عاديين تاع مايزينا، و2 مغارف سكر. بيان سور نتوما الا بغيتوه حلوه بزاف تقدروا تزيدوا. انا هنا درت 2 مغارف كبار، تقدروا تروحوا حتى 3 مغارف تاع سكر. وبيان سور مغرف صغيره تاع لافاني، ونصريت له حليب. هنا حطيت لي جون دوف مع السكر، نخلطهم مليح حتى يذوب هذاك السكر كامل. فوالا هنا راه ذاب السكر. درت المايزينا اللي قلنا 2 مغارف ولا 2 مغارف بليتو 3 مغارف صغار ولا 2 بومبي، ودرنا مغرف تاع لافاني، ونبقى نبدا نخلط حتى نتحصل على مزيج متجانس. فوالا كيما راكم تشوفوا. ومن بعد نبدا نزيد في الحليب. نزيد الحليب بكميات الاولى، ندير كميه صغيره. فوالا الحليب هنا راه سخون، ندير كميه صغيره نبقى نخلط باش ما ينداروليش لي غرومو. بيان سور افيك ان فور نساعفها غير بالعقل. فوالا نخلط مليح، ومن بعد نضيف الجزء الثاني ونعاود نرجعه فوق النار. نبقى توجو نخلط. هنا رجعت
درت قيس نص ريتله تاع حليب، ونعاود نرجعو فوق النار ونبقى دايما نخلط حتى نتحصل على فوالا، حتى نحصل على المزيج الكثيف هذا. بيان سور حنبدلو الاناء باسكو انا حنديروه في الثلاجه. نفرغ كامل لاكريم تاعي في ان بول ونغطيه ونديروه في الثلاجه حتى يبرد، حتى نتحصل على كريم بارده. بيان سور هنا حنغطيها بان بابي فيلم، والبابي فيلم لازم يلامس لاكريم تاعي باش ما يدليش لاكروت. هنا نتاكد بيدي فوالا، نتاكد بلي البابي فوالا البابي فيلم تاعي يكون اون كونتاكت ديريكت مع لاكريم باش ما تدليش لاكروت وما تخسرليش لاكريم. نديرها في الثلاجه ونخليها تبرد حتى تبرد تماما باش نستعملها في لي زيكلير تاوعي. بون هنا حطيتها في الثلاجه، تقدروا تبداو برومييرمون بها. بون كيما قلت لكم هنا لي زيكلير تاوعي راهم طايبين، نطفي عليهم نفتح عليهم ابان بوندون 5 مينوت قبل ما نخرجهم. هنا كيما راكم تشوفوهم خرجوا، لاكريم تاعي خرجتها من الثلاجه راهي بارده، لي زيكلير راهم طايبين، لي شو راهم طايبين. بون هذه لاكريم انا مانيش حابتها هكا، نتوما تقدروا ديروها بيضاء، انني حابتها تكون بالشوكولا. بون زدت لها هنايا 2 مغارف تاع شوكولا تارتيني، الشوكولا اللي يديروها الدراري في الخبز. نخلط مليح، تقدروا ديروا الكاكاو، مي الكاكاو يرجعها لكم مره شويه. سي بوغ سا انا نفضل ندير هذا الشوكولا، تعطي لها مذاق شباب ومن طون تعطي لها اللون ايضا مليح وتحافظ على الحلاوه تاع لاكريم. بون هذه المغرفه الثانيه، ونبغى نخلط مليح حتى نتحصل على لاكريم باتيسيير غو شوكولا. بون كيما قلت لكم هادو هما لي شو، شوفوا كيفاش طابوا، وهادو هما لي زيكلير. ونبدا متنا فوالا، ها هي لاكريم باتيسيير شوكولا، وللديكور عندي حبيبات شوكولا بيضاء، عندي ورقات تاع ورد، وعندي دي لوز ايفيلي. وبيان سور كيما دائما نقول لكم لو ديكور يبقى حاجه شخصيه. واني دايره شوكولا هنا ما وريتلكمش، راني دايره اون تابلت دو شوكولا ذوب او با ماري. واش ندير؟ برومييرمون نفتح ليكلير تاعي بالموس تاع مونشار كيما راكم تشوفوا، شوفوا فارغه من الداخل. هذا يعطينا باللي لي زيكلير ناجحين ولا بات خرجت لي ما شاء الله. نحلها افيك لا بوشادوي اللي دايرت فيها لا كريم. نبدا نعمر لي زيكلير تاوعي بلا كريم، ومن بعد فوالا كيما راكم تشوفوا فوالا وندير نفس الشيء الكامل الحبات تاع الحلوى اللي عندي لي زيكلير ولا لي شو، نحلهم بالجنب فوالا، ونعمرهم بيان سور بلا كريم اللي راهي ديجا في لا بوشادوي بهذه الطريقه حتى نكمل كامل. ومن بعد نغطسهم في الشوكولا اللي قلت لكم اي ذيبه وبا ماغي، نغطسها برك بالفوق هو الديكور. والتزيين كيما قلت لكم يبقى حاجه شخصيه. انا هنا زينتها لكم بثلاث طرق بثلاث اشكال. هذا الشكل الاول اللي فيه حبيبات الشوكولا البيضاء بوغ افوار ولا بوغ دوني لو كونتراست. فوالا تقدروا ديروا ثاني شوكولا بيضاء، تقدروا تزينوه ثاني بالشوكولا بيضاء يجي شباب. تقدروا ديروا مام طليه اون كولور ثاني. هذه هي هذا الكلاسيك، انا عطيت لكم لا غوسيت كلاسيك، مي دروك بيان سور كل واحد راه يتفنن فيهم. تقدروا ديروهم لا كلاصاج، تقدروا ديروا شوكولا بلون، شوكولا نوار. ما هنا درت لكم اوراق تاع الورد ثاني يعطي لهم شكل جميل، شكل شباب بزاف، شكل راقي. ولا نقدروا نديروا ثاني لي الرقيقات تاع اللوز فوالا، رقائق اللوز باردون فوالا. هذه انا زينتهم بهذه الثلاث ديكورات، وانتم عندكم حريه التزيين. وهاهم لي زيكلير سور لو بلان سور لو بلا دو سيرفيس فوالا. ان شاء الله يكونوا عجبوكم، ونتمنى تسيو هذا لا غوسيت وتعطوني اخبار. وما بقى لي غير نقول لكم بقاو على خير، تهلاو في رواحكم، وعلى بروشان ان شاء الله.